عندي les charges financières أول حاجة عندي les charges d'intérêt. هاد les charges d'intérêt sur les emprunts et les dettes كيكونوا déductibles sans aucun problème à condition que le montant de l'emprunt ou la dette soit inscrit au bilan de la société et qu'il soit utilisé pour les besoins de son exploitation. Principe de la causalité ou bien condition de la causalité. Le montant ديال هاد la dette ou ديال هاد l'emprunt يبان ليا soit في الفينانسمون بيرمانون في les autres dettes de financement إلا كان long terme soit في الباسيف سيركيلون إلا كان court terme. فهاد لوكا مكاينش مشكل. Les intérêts sur les comptes associés يعني فاش الشركة كتسلف من عند لي زاسوسيي ديالها هاد لي زانتيغي سور لي كونت اسوسيي كيكونوا ديديكتيبل الا كان الكابيتال سوسيال اونتيرمون ليبيري. هنا جوفو واحد البيت بارونتيز باش نشرح هاد اونتيرمون ليبيري. فاش كنبغيو نديرو لا كونستيتيسيون لواحد لونتربريز، مثلا حنا 4 الناس غنديرو واحد لونتربريز، كل واحد فينا غيعطي 100 درهم. نقدروا نعطيو ديك 100 درهم سور بلاص اولا نعطيو غير المينيموم ليغال اللي هو 25%، يعني نعطيو 25 درهم اي ابري نزيدو 25 درهم حتى نكملو 100 درهم. الا ما كانش الكابيتال اونتيرمون ليبيري، يعني الا ما كانش كلشي عاطي لا بار ديالو في الكابيتال، فهاد لوكا هاد لي زانتيغي سور لي كونت اسوسيي ما كيكونوش ديديكتيبل. فعوض ما تسلفي من عندهم ديري بعدا لابيل الكابيتال ديالك، قول لهم يليبيريو ليك لا بار ديالهم في الكابيتال. حتى تليبري ليا بعدا لا بار ديالك في الكابيتال نقدر نتسلف من عندك، ماشي نتا الكابيتال وما مكملوش ليا وباغي تسلفني الفلوس باش نعطيك لي زانتيغي عليهم ابري. يكون المونطون توتال ديال لي سوم ريمونيري ما كيفوتش البار في الكابيتال. يعني عندك 100 درهم في الكابيتال ما غنتسلفش من عندك 400 درهم ونعطيك دي زانتيغي عليهم. خص ما تفوتش المونطون ديال التوتال ديال هاد لي سوم ريمونيري ما يفوتش لا بار ديالك في الكابيتال. Et le taux de rémunération ne dépasse pas le taux fixé par l'arrêté du ministre des Finances. هاد لوطو كيتحسب على لا باز ديال الطو دانتيري موين ديال لي بون تريزور في 6 شهور ديال لاني بريسيدون، مي كيعطيوه في لي زيكزارسيس هاد لوطو متصدعوش راسكم بيه. دونك هاد لي كونديسيون 3 بيهم خصهم يكونوا باش يكونوا هاد لي زانتيري سور لي كونت داسوسيي ديديكتيبل. نردو البال الا جا قال ليا بلي الكابيتال il n'est pas libéré ou bien il n'est pas entièrement libéré، اوتوماتيكمون كندير غيانتيغري ديك لا سوم كامله ديال لي زانتيغي. ما كنزيدش نشوف واش لوطو هو لوطو لي براتيكي ولا لا. صافي كونديسيون الاولى مهمه، الا ما تحققاتش كندير لا غيانتيغراسيون ديال ديك لا شارج كامله. شوفوا اكزومبل، سوا ان صار دو الكابيتال لي كونت كورون دي اسوسيي سو بريزونت كوم سويت. مسيو ا عنده 600 الف في البار ديال يعني البار في الكابيتال ديالو هي 600 الف، يمسلف لونتربريز 800 الف. مسيو بي عنده 400 الف يمسلف 700 الف. دونك لا بار في الكابيتال ديال هاد لي 12 اسوسيي هي مليون، يمسلفين لونتربريز مليون و 500 الف. كابيتال اونتيرمون ليبيري. دونك ندوز نشوف لي دو كونديسيون تانيين اللي هما لا بار في الكابيتال اي لو طو. قال لي بلي لي كونت كورون inchangés pendant toute l'année sont rémunérés au taux de 15% et le taux de déduction fiscale admissible est de 6%. دونك نشوف عندي دو ميثود باش نحسب هاد لا ديفيرونس ou bien باش نحسب لا بار لي نون ديديكتيبل. بروميير ميثود هي غندير لا ريانتيغراسيون بور ديباسمون دو كابيتال. حنا قلنا نمشيو عنده 600 يمسلف 800، دونك لا ديفيرونس هي 200 الف. غنضربها في لو طو د لانتيغي اللي عطاتو لونتربريز اللي هو 15%، غتجيني هي 30 الف. بوغ مسيو بي مسلف لونتربريز 700 الوغ كو عندو البار ديالو في الكابيتال هي 400 الف. دونك لا ديفيرونس غنضربها في لو طو دانتيغي اللي عطاتو لونتربريز غتجيني هي 50 الف. et après غندير لا ريانتيغراسيون بوغ الديباسمون ديال لو طو. لو طو قلنا لي ادميسيبل هو 6%، الوغ كو لونتربريز عطيهم 15%. دونك ديك 6% غنضربها في لا بار ديالهم في الكابيتال. شحال لا بار ديال مسيو هي 600 الف، غنضربها في لا ديفيرونس ديال لي طو اللي هي 15000 15% ناقص 6% باردون اللي غتجيني هي 54 الف. اي بوغ مسيو بي 400 الف، يعني البار في الكابيتال ديالو فوا لا ديفيرونس دي طو غتجيني 36 الف. دونك التوتال ديال لي ريانتيغراسيون هي 30 الف زائد 50 الف زائد 54 الف زائد 36 الف، هي 165 الف ديال لي ريانتيغراسيون. الا كان قال لي بلي الكابيتال راه ماشي اونتيرمون ليبيري، ما غنشوفش هادشي كامل، غندير لا ريانتيغراسيون كامله ديال ديك لوطو ديال ديك لي زانتيغي لي تفيرساو. الدوزيام ميثود هي كندير
Deuxième méthode هي كندير الكالكول ديال les intérêts les comptabilisés يعني اللي حسباتهم ليا الشركة. بيان سور الشركة عطاتهم 15%، et les comptes courants عندي 1,500,000 ديال الدرهم، دونك نضرب 1,500,000 في 15% غتجيني هي 225,000. هادو هما les intérêts comptabilisés. et pour les intérêts déductibles غنضرب مليون في 6% غتجيني هي 60,000. مليون هي لا بار ديالهم في الكابيتال، مسيو عنده 600 et مسيو بي عنده 400، دونك لا ديفيرونس بيناتهم غندير لها لا ريانتيغراسيون. دونك غيانتيغري 165,000 ou bien la différence entre les intérêts comptabilisés et les comptes courants et les intérêts admissibles et la part de notre capital. Et les pertes de change. Connaissons les produits, les gains de change, ce sont des produits imposables. Alors que les pertes de change, c'est normal qu'on ait des charges fiscalement déductibles. Même cas, les écarts de conversion active, ce sont des charges latentes, les considérer du point de vue fiscal comme des charges financières déductibles au titre de l'exercice de leur constatation. L'exercice, la constatation des écarts de conversion active. On a les gains de change et les écarts de conversion passive, ce sont des produits imposables, alors que les pertes de change et les écarts de conversion active, ce sont des charges déductibles. Les autres charges financières, les charges nettes sur cession des titres et les valeurs de placement, et les escomptes accordés par l'entreprise.